السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ لقاكم ان شاء الله في احسن الاحوال. لاباس عليكم؟ غبرت عليكم بزاف، جيتكم مع التحضيرات ديال رمضان، ماشي الصفوف ماشي شي حاجة. اواني شعيب صراحة جيت من عندو، بغيت غير اللي ما واصلاش هاد زعما هاد العروض توصلوا. صراحة عنده عروض زوينين واعرين وثمن مناسب، وباقا ان شاء الله نرجع عنده ونشارك معكم اشياء اللي جبت من عنده. ارجع عنده هشوارات زوينين، عنده ديك ال plaque ديال الضو، عنده كوكوطات زوينين، برمات، عنده صراحة كلشي ثمن مناسب وزوين. صراحة كما تنقولوا ديال الدراوش. صراحة نشارك معكم هاد البلاطوات، صراحة فن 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 فن. هذا راه بحال ديتوش، هذا اللي قلت لكم الثمن، الشي راه داير بحال داك ديال الكويره. صراحة درت معاه واحد الكويسات مثلا بعد ان شاء الله ونشاركهم معاكم، واعرين. ديال الرخامه ديال القهوة، صراحة هادو ما نقولش لكم عمليين وزوينين بزاف، عجبوني بزاف. وصراحة كنت انا من المتبعين ديالو، وملي الشلاحو مشيت عنده حتى للمدينة الرباط. صراحة ما كرهناش يدير لينا شي حاجة نيت هنا في الجماعة. هذا صراحة زويون، 20 درهم البنات، والله حتى 20 درهم صراحة واعر و qualité زعما واعرة. انا نحل معاكم غير هذا الكبير، ها انتو كي داير الكبير هذا ب600. بلاتي الكاميرا ونرجع معاكم، قد غير الكاميرا. ايوا ما نقولش لكم، هاي دابا الكاميرا قاديتها كانت تاخد شوية. ايوا صافي كيما قلت لكم البنات، ها هي هذا الشيء كي تيبان واعر وكاع مباشرة تيبان زوين. شوف ديال الكويره، هذا بالنسبة للقهوة. وواحد التيرموسات غنرجعو عنده ان شاء الله ناخذهم ونشاركهم معكم، واعرين. سولت عليهم بلاصة واحدة اخرى زايدين. ها انتم البنات بلاطو، بالنسبة للبلاطو واعرين، هذا 600 ريال، 30 درهم البنات. صراحة شي حاجة بلاستيك زوينة. وال hachoir ديك ماشي ال hachoir، هذه صراحة كنت نشوفها بزاف عندهم. انا يلاه حليتها، حليت تما وجربت تما، ضروري يعطوك جربي، يعطوك 3 ايام زعما. شوفوا انا دابا عاود نشوفوا معاكم كيف نشارككم معكم. صراحة هذا زوين، كان تيعجبني شي حاجة زوينة. يا بسم الله، رمضان ضروري. هانتوما البنات غنحل معاكم، هانتوما هادشي كي داير البنات، واعر واعر واعر. هانتوما نتمنى بلاتي نحيد الكرطونه باش يبان لكم مزيان. شوف فيه هذا دابا تيقولوا لها تيطحن الدجاج ولا ما طلع ولا ما انا ما نطحنش الدجاج. وفيه هذا الكاس واحد اخر، كاس واحد اخر زيت العطريه، صراحة زويون البنات. كاين هذا ها هو ديال العطريه زوين وكبير تبارك الله. هذا بغيتي طحني واحد شي جوج كيسان ديال العصير بالزربه وشنو هذا راه قاضي الغرض. شوف هذا تبارك الله راه فيه جوج ماس مضوبلين، صراحة زوين زوين. هانتو صراحة زوين تبارك الله، عنده داكشي زوين، عنده هاشوارات تا هما. غنرجع ان شاء الله ناخذ من عنده hachoir و cocotte ونشارك معكم. هانتوما الكاس تبارك الله راه هانتو راه شي جوج يطرو والله ما برتو. ها تبارك الله، ها كي تيبان هانتوما شي تبارك الله. وفي هذه زعما مزيره، هي. شوية، بلاتي نطلع شوية الكاميرا، تبارك الله راه طويلة. هانتوما، وفيه هذه الغطايه ديالته، طبيعة الغطايه ديالته. غير هذه البنات اللي ما عرفتهاش ديالاش، اش قلت انا تدفع هذه بها تدفع، ويني ما هنا ما محلولاش، ديالاش هذه ما عرفتهاش، هذه ما عرفتهاش ديالاش، لاش تطيق هنايا شي حاجة تدفعي بها هكا، ما عرفتهاش هذه ما عرفتهاش ديالاش. تنسول عليها، رجعت هاد المرة عنده ونسول عليها. ها هي الغطايه ديالته، تبارك الله طويلة. شو البنات، كاس ديالها كبير، هذه ب4600 ريال، كاينه ب4000، ديال 4000 ما فيهاش هاد الكاس. شو البنات، ديال 4000 ما فيهاش هاد الكاس. هذه اللي زايد فيها الكاس ديال العطريه تبارك الله، راه هذا راه نص فيه، هذا اللي فيها هاد الكاس زايد هذيك 600 ريال. هانتوما البنات، صراحة الكاس ديالها زوين، بلاستيك ماشي جاج، بلاستيك صراحة زوينة، ضروري خص الاحتفاظ وصافي. وهذا ويني راه السرعة البنات، ما نقولش لكم السرعة، السرعة ان شاء الله شوفي منين نبغي ندير فيها، نطحن فيها شي عصير وشنو هو، ونشارك معكم ثاني هذا الشيء. تبارك الله راه ثقيلة، والشكل ديالها حتى هي انيق. هانتوما البنات، شوف هادي في هاد العيبه، شتو تتحيد زعما، بغيتي تنظفيها، لو بغيتي تنظفيها ولا تمسحيها تتحيدي لها هادي، ها هي، وتتعاودي تترديها. صراحة زوينة، شتي، وتتعاودي ترديها. ونتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، ديال اواني شعيب. وصراحة البنات عنده هذاك الشيء زوين، حمقوني البلاطوات، زعما البلاطوات ما نقولش لكم، خاصنا غير تيرموسات كويسات، صراحة شي حاجة زوينة. هانتوما يلا، نتمنى ترجعوا تشجعونا، ترجعوا اللايكات، ولا عجبكم هذا الفيديو ردوا عليا، وما نتمنى تقولوا لي اللي عارف هذه لاش تصلح، اللي عارف علاش تصلح يقول لي علاش تصلح. يلا بسلام عليكم، ونتمنى يعجبكم هاد الاواني اللي خديت من عند شعيب، وان شاء الله بقى ان شاء الله نزيد عنده الناس تبارك الله، عنده على جدد، عنده داكشي زوين، وكما تيقول لينا صراحة، كما تيقول لينا تيلوح لينا في اللايفات، راه داكشي عنده نيت. انت بحال هذا الشيء كي تيبان البنات واعر كبير، شتي صراحة زوين. يلا البنات نخليكم على خير، والسلام عليكم، اللهم صل على محمد، وعواشركم مبروكين، ونتمنى ترجعوا تشجعوني. انا مبقيتش لحت الفيديوهات بزاف دابا، ان شاء الله نرجع ان شاء الله نلوح الفيديوهات ديالها. قبلوا عليا ان شاء الله داكشي اللي لحت لكم الصيد، قبلوا عليا، والسلام عليكم البنات.